عليكم شباب، رجعت وياكم حلقة جديدة وفيديو جديد. فيديو اليوم راح نتفقد كل البيوت اللي انا شايفها. عندي ثلاث بيوت، لا هذاك محل، عندي ثلاث بيوت صحيح. هذا اول بيت اللي هو ابسط بيت في ماينكرافت واكبر بيت في ماينكرافت. هذا اصغر بيت في ماينكرافت اللي هي هاي. وعندنا الصناديق فتشحات، انا احب نجي. عندي المسبح اللي هو هذا اللي وصل تقريبا ما ادري ايش كم لايك. بالعموم سوينا نروح شباب. اليوم نريد نحكي لكم سالفة والسلسلات، شو وقت تنزل سلسلات، شو وقت تنزل لنا فتشو شنو اي شي نزل لنا غير لعبة متنوعة، وين سلسلة جوجو؟ شباب راح انشر لكم سلسلة جوجو، بس اذا وعد هذا الفيديو وصل 3 لايكات ان شاء الله جوجو موجود يمكم. شباب يا شباب يلي كل شي تسوون شباب، شنو والله هذا ماي شباب اصبرونا. طبعا انت شنو راح اليوم شوي نتكلم شلون سويت القناة. طبعا اني بالبداية الاخ عامر ياسر اللي هو قناته انا ما اعرف احط بالوصف، كنت حطيت قناته تشتركون بيها، هم تنزل مثلي. فهذا الاخ رشدني للقناة، قال لي سوي تتونس بيها، لان انا وحدي بصراحة وحدي، فماكو احد وياي اصور وما ادري شنو العب، فقلت خل اصور القناة صدق. فصورت القناة وصلت المتابعين الغالين على القلب، على قلبي. فرد يوم اريد اصور لكم شي من حاجات اللي هو عندي حاسوب، بس حاسوب مال تعليم، واصور لكم فيديو عليه، بس يكون اكو فراغ مثل ما جاي تشوفون. لان البيوت شلون شباب الفيديوهات عليكم الله، 10 يا 0 من 10، 10 من 10 يا 0 من 10 شباب. واشكر كل واحد يدز الفيديو صاحبه، اشكر واولاد عمامه واللي تجي مشتركين جديد، فحطوا لنا لايك واشتركوا. عندي قناة ثانية أنا بصراحة بس مرة عرفت أحطها بالوصف، من المرة الثانية لا ما حطيت بالوصف، لأن ما عرفت شباب أحطن بالوصف، ف ما ردت أحطن بالوصف أني، بس هاي المرة عرفتها وشلون أحطن بالوصف وما أدري شنو، فقبل عرفتها قلت إيه عرفت شلون أحطن بالوصف، بس بعدين نسيتها شباب. واللي أغلبيته زين أنا أكو مقطع ماينكرافت اللي هو بعدين أقول لكم عليه، هو نزلت مال مقطع تيك توك الانترنت، نزلت مقطع شلون تطبون بيه، بس تدوسون على الرابط تشتركون ومبروكين على البوبجي اللي راح تشاهدوها. انزل مثل جيم بوبجي اي ام ار، انتو شو تحبون كتبوا بالتعليقات، شنو تريدون انزلكم اياه بالتعليقات شباب، شو تريدون انزلكم اياه قولولي، وانا بالامر والخدمة والله شباب، بس قولوا ما عليكم، على عيني وعلى راسي. طبعا هذا الفيديو راح يكون قصير 7. شباب على المسبح، والله يا شباب اشكر كل واحد يدعمني ووصل قناتي هيجي. انا اريد اوصل طبعا شباب، اتمنى توصلون هذا الفيديو لاولاد عمكم لاصدقائكم، وصلوه حتى شوية تساعدوني، بس اريد ان اوصل 100، هي كانت 65 بس 2 ماكو بعد بالقناة. هاي شنو هو بالله هذا؟ اي شباب خلنا نرجع نحكي. اي شباب فكانت 65 بس الدنيا تغيرت صراحة. مو الصندوق هذا، شوف هذا، خل اروح اخذ ذني، خل اروح اطلع ذني، خل نروح نحطهن. عندي هواي صناديق خير من الله شباب. لا رجعوا حط ذني، ذني ما نحتاج نحطهم، عفوا شباب. اي شباب فنرجع نحكي، انتو اي شي عاجبكم اصوره كتبولي بالتعليقات. لا تنسون ال like والاشتراك. يعني اكو ناس تطب تباوع الفيديو وما تشترك، بس يشوفون يقولون لا هذا محتوى مو حلو. والله الشباب تعب ايديه، تعب كلش كلش، يعني مو كلش، لان انا المقدمة ما جاي اعرف اسويها. لا بصراحة المونتاج معلق عندي، هاي من قوة جاي منتج لكم الفيديوهات شباب. واكو تعليقات تخبل كلامها، مثل استمر يا بطل، استمر استمر، هواية هواية. والله يا شباب انا احبكم كلش هواية شباب، اموت عليكم بصراحة. اي فعامر رشدني الى القناة وقال لي يا محمد سوي قناة تفوتك، فانا قلت خل اسوي هاي القناة، وهسه الحمد لله والشكر، اشكر الله 63، نشكر رب العالمين. وانتو ارجوكم وصلوني الى 100، 100 شي يصير لا نطب 100، 100، 100، 100 مشترك، 100 مشترك. اذا وعد اذا تريدون تطببون الالف بعد انتو بكيفكم، انا هم ما اتمنى واحد يطببني الالف. انا عندي قناة ثانية همات، فراح اسوي قناة ثالثة بس للتيك توك، خاصة انشر مقاطع تيك توك، لان راح اغير المونتاج هذا. اكو مونتاج ثاني عرفت له، لان هو مونتاج عربي فعرفت له، مو مثل هذا المونتاج الانجليزي شكل. فالمونتاج العربي مونتاج شكو صوت ويوخر. اي شباب طبعا صدق من اخترع الماينكرافت؟ خلينا نلعب شوية لو خيروك يا شباب، خلينا نلعب شوية لو خيروك. لو خيروكم شباب تفقد نظرك يا شو تقولون، تفقد نظرك يا تفقد شعرك. انا اكيد راح اختار شعري، وانتو شو اختارون؟ اكتبوا بالتعليقات. 3 اسئلة من لا خيروك. زين تيك 2 تفقد ابنك يا تفقد بنتك. اني افقد بنتي لان ما احب البنات، احب الولد. وانتو كتبوا المن يعني تحبوا تفقدون الولد ولا البنية. اخر سؤال اللي هو تفقد متابعينك يا تفقد ابوك وامك. سؤال صعب شباب. الاثنين ما افقدهم، خل غيره. لا شنو هذا السؤال مو حلو. ها تفقد قناتك يا تاخذ فلوس. لا شباب قناتي لان هي راح تجيب لي فلوس، فهذا اللي جاي اقول لكم. ان شاء الله شباب خلينا نشوف ايش قد توصلون. انا 10، خلينا نخليها 10 10. فاسف المقطع قصير لان هو يعني بعد التنزيل. شو وقت تقوم تنشر لنا فيديوهات؟ شو وقت؟ ان شاء الله انشر لكم اي شيء، اي شيء تطلبوه قولوا لي، ما عليكم وانا انشر. ماكو ناس ما تطلب، كل شيء ما تطلب. اهم شي ال like واهم شي الاشتراك، وروح اشتركوا بقناة الثانية. بس 9 مشتركين حاليا، جاي انتظر لكم، انتظر المشتركين الجدد. وانتو جابوا تعليقات لخيرات صدق شباب على الشقة. يا شباب شو تسوون؟ يلا مستمرين احنا وياكم ان شاء الله، ما ننقطع. خلنا ننضم ذني شباب. اي شباب، اي like واشتراك. يلا bye bye يا شباب، bye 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 bye. like واشتراك.